السلام عليكم. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ. اليوم لدينا درس في مادة النشاط العلمي للمستوى الثاني ابتدائي. لقد تعرفنا سابقا على أنواع التنقل عند الحيوانات، وفي هذه الحصة سنكتشف كيف تتنقل الحيوانات في الهواء. أهداف الدرس: يكتشف المتعلم أعضاء التنقل في الهواء عند الحيوانات التي تطير، ثم يميز ما بين أعضاء التنقل في الهواء. لنلاحظ الصور التالية. في الصورة الأولى لدينا نسر يتنقل في الهواء، لكن كيف يستطيع هذا النسر أن يتنقل؟ نلاحظ جيداً أن النسر يستعمل أجنحة لكي يطير في الهواء. إذن نقول بأن النسر يطير مستعملاً الأجنحة. أما في الصورة الثانية فنلاحظ خفاشاً يتنقل في الهواء، لكن لماذا جناح الخفاش لا يشبه جناح النسر؟ نقول بأن جناح الخفاش عبارة عن طرف أمامي. إذن الخفاش يطير مستعملا أطرافه الأمامية. ما هو التساؤل الذي سنطرحه؟ من خلال ملاحظة الصورتين السابقتين يتبادر إلى أذهاننا مجموعة من التساؤلات. هناك من سيطرح السؤال: هل جميع الطيور تستطيع الطيران؟ وآخر سيقول: ما الذي يساعد الطائر على الطيران؟ وآخر سيقول: ما هي الأعضاء التي تمكن الحيوانات من الطيران؟ إذن سنحتفظ بالتساؤل التالي: ما هي الأعضاء التي تمكن الحيوانات من الطيران؟ سنقترح الجواب التالي: تتوفر الحيوانات الطائرة على أجنحة تمكنها من الطيران. أنجز التجربة ثم أملأ الفراغ بما يلي: ضروريان والأجنحة. أولاً، أمسك حمامة وألف جناحيها بشريط. ماذا سألاحظ؟ ألاحظ بأن الحمامة لا تستطيع الطيران. نقول بأن الحمامة تستعمل الجناحين للطيران، إذن الجناحان ضروريان للطيران. التمرين الثاني: ألاحظ أجنحة الحمامة والخفاش ثم أملأ الفراغ بما يلي: الريش، غشاء جلدي. من خلال هذه الصور هناك اختلاف بين جناح الحمامة وجناح الخفاش، فجناح الحمامة مكسو بالريش بينما جناح الخفاش مكسو بغشاء جلدي. أستخلص: تستعمل الحيوانات الأجنحة للتنقل في الهواء. تكون الأجنحة مكسوة بالريش أو بغشاء جلدي. ننتقل الآن لأثبت. ألون بالأزرق أعضاء الطيران. أعضاء الطيران هي الأجنحة، إذن سنقوم بتلوين الأجنحة عند كل من الحمامة والخفاش باللون الأزرق.